حرية التعبير هي أولا وقبل كل شيء حق من حقوق الإنسان، يضمن لكل واحد حق المشاركة في الحياة العمومية وإبداء رأيه وأفكاره بطريقة علنية في جميع المجالات بما في ذلك المجال الفني والثقافي. حرية التعبير هي يعني تلازمية مع أو شرط من شروط الصناعة الثقافية. يعني لو نبحث في كل القواميس أو موسوعات الثقافية في العالم، نرى أن من بين شروط يعني إرساء سياسة ثقافية أو صناعة إبداعية ثقافية في أي بلد، الشرط الأول هو حرية التعبير وحرية الإبداع. يعني بغياب الأول يغيب الثاني بتلقائية. على الدول أن تلتزم بضمان حرية التعبير بجميع أشكاله من خلال قوانين كتضمن هذه حرية الإبداع الفني، وقوانين مفعلة على أرض الواقع تطبيقا للاتفاقيات التي تصادق عليها معظم البلدان بما فيها بلدان في المنطقة العربية. في كتير من التقاطعات بين الدول العربية، ممكن نحصرها في 3 محاور رئيسية. الجزء الأولاني ليه علاقة بفكرة القوانين، منظومة القوانين والتشريعات. إلى أي مدى الدولة بتكفل بالقانون حرية الرأي وحرية التعبير. ولو بنتكلم هنا عن حرية التعبير الفني اللي هي أداة من أدوات التعبير عن الرأي، إلى أي مدى الدولة بتكفله من خلال حزمة من القوانين والتشريعات. الجزء التاني ليه علاقة بالسياق السياسي. في أحوال كتيرة جدا السياق السياسي بيخلي الدول تحط نظام أو تفرض نظام من الرقابة اللي بيحمي مصالحها بشكل أساسي. وبالتالي دوت بيخلي كل الأفكار رايحة في اتجاه دعم الدولة سياسيا، دعم الفكر الواحد، وبالتالي بيمنع التعددية وبيحط الرأي الآخر كمان في خطر، لأنه بيكون مهدد بالسجن أو إنه يقف عن استكمال شغله أو مسيرته الفنية أو الإبداعية. النقطة الثالثة ليها علاقة كمان بالوضع الاجتماعي. يعني إلى أي مدى المجتمع نفسه بيكفل حرية الفكر وحرية الإبداع. يعني في أوقات كتيرة بنشوف إنه المجتمع نفسه بيبقى عامل ضاغط بشكل كبير. يعني فكرة العادات والتقاليد، فكرة إنه في خطوط حمراء طول الوقت المجتمع نفسه هو اللي بيفرضها، حتى لو هي مش مفروضة بقانون أو بتشريعات. فبالتالي بيكون عامل ضغط كبير على الفنان، وبيمنعه أو بيحط طول الوقت قيود إن هو يعبر عن ده، يا إما بيتعرض للعزل المجتمعي إن هو شخص منبوذ أو مرفوض أو أفكاره بتسيء للمجتمع أو بتهدد كيان الأسرة أو كيان المجتمع وتماسكه. من الصعب الاطلاع على جميع القوانين والنصوص القانونية الموجودة في الدول العربية، ولكن أنا أفترض أنها على الرغم من كل شيء تتوافق مع المواثيق الدولية. ومع ذلك فإن تطبيق هذه النصوص على أرض الواقع كيبقى بعيد كل البعد عن أن يكون لصالح حرية التعبير، وهذا الشيء نظرا للطبيعة المتسلطة أو الدكتاتورية للأنظمة الحاكمة الحالية وعوامل أخرى اجتماعية أو دينية أو سياسية. النصوص القانونية بالفعل بتدعم حرية التعبير الفني. فدستور مصر الحالي اللي هو المنصوص عليه في سنة 2014، النص ده لأول مرة في تاريخ جمهورية مصر العربية يتكلم عن حرية الإبداع بالشكل المفصل ده، ويمنع تطبيق أي عقوبة سالبة للحرية ضد أي فنان. وبيقول إن في حالتين بس إن ممكن الفنان يتم حبسه فيهم، وهو التمييز، إن هو يكون عنصري في العمل اللي بيقدمه، إن هو يميز ما بين أفراد، أو إن هو يحض على كراهية. غير كده ما ينفعش حبس أي فنان، لأن التطبيق العملي القضائي بيجنب فيه طول الوقت مادة 67 وهي حرية الإبداع. وبنلاقي طول الوقت حيثيات الأحكام بتتكلم على إن قيم الأسرة
هي التي لابد من حمايتها مش حرية الإبداع، على الرغم من أن حتى قبل النص على الأحكام ديت في حكم للمحكمة الدستورية العليا بيوضح أن المصلحة الأولى بالرعاية من مصلحة الأسرة أو حرية الإبداع تكون حرية الإبداع. فالدولة في الواقع لا تبدو أنها تأخذ بعين الاعتبار أن حق التعبير الثقافي هو جزء لا يتجزأ من جملة الحقوق الثقافية اللي بدورها جزء لا يتجزأ من الحقوق الإنسانية لأفراد المجتمع. كثيرا ما الدولة تدخلت في قمع أفراد المجتمع وحرمتهم من حق التعبير الثقافي عن هوياتهم الثقافية، هوياتهم اللغوية. كان في قرارات تمنع من تسمية الأفراد لأبنائهم بأسماء من غير العربية، على الرغم أن في ليبيا أسماء أخرى ليبية من الثقافات التي تشملها ليبيا من غير العربية. أنا أظن أننا نحتاج إلى سياسات عمومية ثقافية أو غيرها التي تهدف إلى تعزيز حرية التعبير والإبداع. هذه السياسات بالطبع لازم تنبع عن السلطات العمومية بالطبع، ولكن خاصها تكون بالتشاور مع المهنيين ومع منظمات المجتمع المدني. ومن خلال هذه السياسات الدولة خاصها توفر الوسائل اللازمة المالية والبشرية لتطبيق هذه السياسات، وأن يكون لديها سياسة ثقافية حقيقية في خدمة المواطنين والفنانين، ليس سياسات اتصال وتسويق لصورة معينة للدولة. ويجب أن تكون كذلك مسؤولة أمام هاد المواطنين والفنانين، وتقوم بتقييم هاد السياسات وتعديلها إذا لزم الأمر لكي تساير التطورات المجتمعية والمهنية. الحلول في رأيي مختلفة، بس بشوفها إن هي بتبتدي في الأول من فكرة قيمة الفن، يعني القيمة اللي بيوليها المجتمع والفرد في هذا المجتمع للفن، وإلى أي مدى ممكن نرسخ فكرة إنه الفن هو أداة للتعبير في أوقات كتيرة بتحمي المجتمعات، هي مش ضدها. وده المفروض يجي من التعليم في المدارس، التعليم في الجامعة، الإعلام، وإلى أي مدى احنا كمان بنروج للخطاب الثقافي والصناعات الثقافية والإبداعية، وإلى أي مدى احنا نقدر نخلق الرابط ما بين الثقافة وبين الفرد العادي. النقطة التانية الجوهرية ليها علاقة بمنظومة أو بحزمة القوانين والتشريعات اللي يجب أن تكفل حرية التعبير بشكل عام، وتكفل حرية التعبير الفني والإبداع الفني بشكل رئيسي. وأهمية إنه كل البنود اللي جت في بعض دساتير الدول العربية يتم التأكد من إن هي ترجمت لقوانين وتشريعات قابلة للتنفيذ وبتنفذ، ويتم تقييمها كل فترة نشوف إلى أي مدى هي داعمة لمنظومة الإبداع الثقافي والفني. النقطة الأخيرة هي فكرة التفكير في قنوات اتصال ما بين الفنانين والمبدعين من جهة، ومن الجهة التانية فكرة الحكومات والكيانات الإدارية القائمة على وضع المنظومة المنظمة للعمل الثقافي. إزاي نخلق حوار بيسمح للفنان إنه يبدع بحرية من غير خوف، وفي نفس الوقت بيكفل منظومة إدارية من جهة الدولة ومن جهة الكيانات الإدارية القائمة على المنظومة الثقافية بتسمح أو بتدي أدوات تسمح لهذا الفنان بالقيام بدوره. التحدي الأولاني هو الإرادة التشريعية للجهة التشريعية نفسها في إن هي تعدل القوانين اللي هي الحقيقة بتخالف الدستور. المفترض إن الدستور هو النص الأسمى في البلاد، وبالتالي ما ينفعش أي قانون تاني يخالفه. القوانين اللي موجودة حاليا وبتخالف الدستور وبتحبس الفنانين هي كتير جدا. المفترض كان يتم التعامل معاها بشكل أساسي بمجرد وجود مجلس النواب.
واحد من التحديات التانية اللي موجودة وهو الإرادة القضائية، لأن ما بيكفيش إن يكون موجود تشريع، لازم القضاء نفسه يكون على وعي كبير وعلى دراية بوضع الفنان وبأهمية وجود الدستور اللي كتير من الفنانين كان بيحارب علشان النص ده يكون موجود. وشايف ان التحدي الثالث اللي هنتكلم عنه دلوقتي هو اهمهم، وهو تحدي المجتمع نفسه، وده اللي هو بشكل كبير جدا بيعتمد على التعليم. ان الدولة لازم بشكل كبير تساهم في تنمية الثقافة والتعليم لدى الافراد علشان يبقى عندهم حس معين وعندهم تقبل للاخر، علشان حتى لو هو ما قبلش المحتوى فما يحاربهوش، ويتقبل انه يكون موجود محتوى تاني هو مش حابب يسمعه او مش حابب يتفرج عليه. ربما من بين التحديات التي تنتظر مجتمعاتنا العربية هو وزارات الثقافة والقائمين على الثقافة في كل بلداننا أن يلعبوا كما قلت دور المحامي، أن يكونوا محامي للفنان وليس دور الشرطي الذي يقمعه أو الدركي أو الجندي إلى آخره. يجب أن توفر محيط الإبداع وأن تحمي الفنانين، يعني بغض النظر عن انتماءاتهم السياسية والدينية، لأنه بالاختلاف نرتقي، بالاختلاف نتعلم، بالاختلاف نفكر، بالاختلاف نتسامح مع ذاتنا، مع تاريخنا، مع بلداننا.